امين يا رب العالمين، امين ان شاء الله. شنو اكثر شيء شايل همه او شنو الشيء اللي شايل همه؟ الحكي اللي بقلبي هو اكثر شيء انا شايل همه بصراحة. على الرغم من ان احنا دائما نملك القدرة على التعبير البسيط في كل مكنونات القلب، الا ان في اغلب الاحيان تعجز الكلمات عن ان هي تتكلم عن اللي فيك، صدق والله العظيم. على كثر ما ان انت اكثر بني ادم يحل مشاكل الناس اللي حوالينا، الا ان انت بعض المرات تعجز تحل مشكلتك. على الرغم من ان انت البني ادم اللي تسمع حق كل الناس، الا بعض المرات لازم انت تسمع نفسك هالكلام. عجزت وشايل هم الكلام اللي خايف اواجه في نفسي. انا قد اللي قاعد يصير ولا مو قد؟ انا ابي اللي قاعد يصير ولا ما ابي؟ هل كل خطوة قاعدة تصير في حياتي مدروسة ولا مو مدروسة؟ ادري ان الحب عمي، وادري ان الاعجاب ما يعرف قلب ولا عقل، يخليك بحر هايم فيه من الاول الى الاخر، مستمتع بكل لحظاته، ولكن قرصة الواقع مؤلمة. لما تلاقي بعض المواقف تردك للواقع وتقول لك اصحى، ركز شوية معاي بس، ترى ما راح تعيش بحلم طول الوقت. أكثر شيء شايل همه هو هالإنسان اللي قدامي يحبني ولا متعود علي؟ يحبني ولا يحب الجو اللي قاعد أخلقه له؟ يحبني ولا يحب الراحة اللي قاعد أوفرها له؟ يحبني ولا يحب نفسه من خلالي؟ يحبني ولا يحب زوله بعيوني؟ يحبني ولا يحب طارية بحروفي؟ يحبني ولا يحب بس انه هو يملكني؟ ويل والله ويل. تخيل بان انت تعشق شيء انت ما تدري اذا هو من نصيبك ولا لا. ويل والله العظيم، ويل ويل وتعب وتفكير، ارق نهار وليل، وبعدين تشيل الهم، تفكر وايد وتحلف، تحلف بالله بأنك ان بطلت عينك بإذن الله باكر مع بداية يوم جديد بتفرد عضلاتك وتقول أنا قدها من جديد، ومع أول نظرة ومن أول نبرة صوت تسكت وترد تردد بينك وبين نفسك ويل، شو اللي قاعد يصير؟ أنا ويني؟ أنا دشيت في هذا الباب أبي راحة، اكتشفت أني قاعد أشيل هم كل هالعواطف. وين العيون المرتاحة؟ وين القلب اللي يفهمني بدون لا أتكلم؟ وين ذيك المشاعر اللي تكلمنا عنها؟ اكتشفت يا جماعة أن الكلام وايد سهل، والتطبيق والأفعال في بدايتها سهلة، ولكن باستمرارها صعب. سخيف الموضوع لما تبرد مشاعرك اتجاه الشخص اللي قدامك بعد فترة، وتحس بويل بويل يزورك نهار وليل، وانت تدري بأن انت ضايع، انت عاشق اي نعم، ولكن عشقك صعب. عشقك بين حالتين، ان سكت ندمت وما تتكلم من الخوف، تعيش بين ندم ولا تعيش بخوف، تسكت ولا تتكلم، هم ولا مو هم يا جماعة؟ لخبطة أحاسيس على الآخر، مشاعر متضاربة. ساعة أحسك أقرب لي من أنفاسي لي، وساعة أنت بعدك بعد سابع سما. ساعة أحس أن أنت ما تبي من الدنيا إلا أنك تكون لي، وساعة أحس أن أنا حالي حال غيري، لربما أعيش معاك فترة من الإحساس هي بس من نصيبي. أقول أذكر حالي بوضعي، أقول أذكر حالي باللي حالي، أقول شنو أسوي، أقول ليش وش حقه هم. هذا أكثر شيء شايل همه، هالويل هذا اللي مو راضي يروح، هالويل هذا اللي سكنني جروح. أعوذ بالله منك يا إبليس، لا تخليني أفكر وايد. ياما وياما قلت حق الناس عيشوا اللحظة، لما نيت أنا بعيش اللحظة اكتشفت إن هي مقسومة بالنص، نصها حلا ونصها ويل، مثل ذاك بالضبط اللي عشق له شمس، وين بطولها؟ بعيدة هناك، بأشعتها تدفيه ومريحته وأموره تمام، ولكن مردها تغيب ويقعد هو بلهفة ناطر لين تشرق من جديد، وما يدري إذا شرقت بتغطيها غيوم ولا بتشرق مرتاحة، وما يدري إذا شرقت بتدفيه ولا بيكون حوالينا ظل ويعيش بويل. ويل اللي عشق لا شمس.